تنضم إلي عبر الهاتف من الكويت الشيخة البحر، نائب رئيس التنفيذي لمجموعة بنك الكويت الوطني. سيدة الشيخة أهلا بك. ذكرت في الستيتمنت أنه السبب في ارتفاع الأرباح هو مدعوم بشكل أساسي من ارتفاع صافي إيرادات الفوائد، تمويل الإسلامي، وأيضا ارتفاع إيرادات الاستثمار، واللي بشكل أو آخر استفادت من رفع أسعار الفائدة الأساسية. ضعينا بالصورة. أهلا أختي فاطمة. طبعا احنا سعيدين جدا بالنتائج القوية اللي حققناها في التسع أشهر لهذه السنة، والأرباح الحمد لله اللي هي 239 مليون دينار حققت نمو تقريبا 9%، اللي هو 8.7% بالدقيق. طبعا نتائج بنك الكويت الوطني تبعث على الثقة، كونها ترتكز على الأنشطة التشغيلية، فصافي إيرادات الفوائد نمت بنسبة 11.6% على أساس سنوي، وصافي الأتعاب والعمولات كذلك ارتفعت ب4%، ويرجع هذا النمو إلى ارتفاع صافي إيرادات التشغيل بنسبة 11.7%، وهذا يعد محور تركيز نشاطنا المصرفي. ويعود الفضل في نمو إيرادات التشغيل للنمو القوي في حجم الأعمال، حيث أن مواصلة نمو القروض وصلت إلى 6.3% من بداية العام حتى الآن. بالإضافة إلى ذلك لدينا قدرة مميزة على التحكم في التكاليف، وهذا ساعد جدا على تحسين الربحية. كما نتوقع أن يكون في استمرار لتوسع الهوامش بالتسليف نظرا لارتفاع أسعار الفائدة حسب ما أنت ما أشرتي في بداية حديثك. فنتوقع يعني يستمر زخم النمو في الأنشطة الرئيسية. نعم. راح يساعد على استمرار معدلات الربحية المتميزة لمجموعة بنك الكويت الوطني. سيدة الشيخة، أنت ذكرتي أنه استفدتوا بشكل كبير من التحكم في التكاليف البنك. ضعينا بالصورة الأرقام في نمو الإقراض، ذكرتي النمو بحدود 6%. كيف فينا نقيم هالنسبة إذا ما قررناها بواقع التمويل بالسوق الكويتية؟ نعم، بالسيستم صار في نمو بحدود 5%، ويعتبر هذا يعني جيد إذا أخذنا بعين الاعتبار أن كان في هناك بعض السدادات الكبيرة اللي أثرت على النمو بشكل عام في القطاع المصرفي، بالإضافة إلى كان في هناك نوع من التغير في سلوك القطاع الاستهلاكي اللي أثر بدوره على نمو الائتمان في قطاع التجزئة. بس بشكل عام احنا نعتقد ان لا يزال الوضع جيد وممتاز ومتين لاستمرارية النمو في الاقتراض. فبالنسبة حق يعني خلينا نقول أنشطة الإقراض خلال النصف الثاني من العام، بسبب دخول العديد من المشروعات حيز التنفيذ، يعني للعلم في السنة هذه أو نصف السنة الأول إجمالي المشاريع اللي تم ترسيتها 7 بليون دولار في عدة قطاعات، القطاع النفطي، قطاع الكهرباء والكونستراكشن. كل هذه تساعد على نمو الاقتراض وزيادة المحافظ الائتمانية لدى البنوك. خلينا نتحدث عن التعثر. كم هي نسبة القروض المتعثرة من إجمالي القروض، وكم هي نسبة تغطيتها الآن بنهاية 9 أشهر الأولى من 2017؟ نعم، احنا فخورين نحن نقول يعني اثبات على جودة اصولنا، لا تزال يعني الاصول قوية الحمد لله. عندنا الام بي ال او القروض المتعثرة 1.42، وتعتبر هذه متدنية جدا بكافة المعايير الدولية، ونسبة التغطية على القروض المتعثرة 300%، وتعتبر هذه يعني من الأعلى
سواء كان إقليميا أو عالميا. وبشكل عام تحسنت جودة الأصول في القطاع المصرفي ككل في خلال السنوات الأخيرة بسبب السياسة الحصيفة لبنك الكويت المركزي علشان يعني يعطي أمان للقطاع المصرفي الكويتي. وطبعا هذا التطور في تحسن جودة الأصول في القطاع المصرفي انعكس بشكل تام على البيئة التشغيلية في ظل الدعم اللي وفره استمرار الإنفاق الرأسمالي الحكومي للنمو الاقتصادي. سيدة شيخة، أنتم كان في حديث من قبل بعض المحللين أنه البنك ينوي رفع حصته في بوبيان إلى 60%. الكل يتابع تفاصيل عملية الدمج اللي حتصير ما بين بيتك والأهلي المتحد البحريني. هل تتهيئون أيضا لقيام بعملية دمج مع بوبيان ما دام هذا هو الاتجاه اللي بنشوفه بالقطاع المصرفي بالمنطقة؟ نعم، خليني يعني أقول إحنا الكونسوليديشن مع بوبيان موجود، لأن إحنا نملك 58% أو تقريبا 59%، والموافقة على أو الحصول على نسبة أعلى من 60% هي مرهونة بموافقة الريجوليتر. فنعتقد أن عملية الكونسوليديشن ما بين البنوك يعني هذه لها طابع مميز خاصة في منطقتنا. يعني لا يزال نرى فرص نمو واعدة في السوق الكويتي، وبالأخص مع تسارع وتيرة الإنفاق الحكومي في الفترة الأخيرة. والسوق الكويتي يعني مو أوفر بانكت، فبالتالي محتاج إلى وجود العديد من المصارف لمزاولة الأعمال الائتمانية. لكن عمليات الدمج اللي صارت يمكن في المنطقة كانت opportunistic، وكان لها خصوصية يعني أو لها خاصة في تشابه ملكيات وغيرها. وأنا طبعا ما أجزم أنه ما راح يكون في عملية ميرجر، قد يكون، لكن بالنهاية أنا أعتقد هذا جيد للسوق الكويتي، يزيد التنافسية ويزيد يعني التمويل بالسوق الكويتي وغيره. شيخ البحر، نائب الرئيس التنفيذي لمجموعة بنك الكويت الوطني، شكرا جزيلا لك.